حلو انك تتكلم بصوت هادي، حلو. في ناس غصبا عليهم، هذا شيء ثاني، لكن تحاول انه ما يكون صوتك عالي، ما تكون انت وحش الشاشة او وحش الساحة اللي قاعد بعيد عنك يسمعك، لان في مثلا اثنين عندهم موضوع خاص قاعد يسولفون وانت داش عليهم عرض كاك كاك. لا تضحك بصوت عالي، لا تقهقه، لا تضحك بصوت عالي ولا تعلي صوتك، لان هذا احترام للكل. المشكلة هذه شراكه، كلنا واحد، ناس قاعدين مجموعه، هذا ال lounge مثلا فيه 25 كرسي ترى يم بعض، بس كل واحد يبي ياخذ حديثه ويبي يسولف. فانت لا تصير وحش ولا تتكلم بصوت عالي وتزعج اللي حواليك، لان انت قاعد تضر صاحب ال lounge. صدق انت ماخذ راحتك وانت مرتاح 100%، بس انت قاعد تضر صاحب ال lounge، لان في ناس ما يعجبهم هذا الجو، ما راح يجون مرة ثانية. هذه نقطة ثالثه. ثانيا، لا تعلق على سيجار الاخرين. مو من حقك، مو من حقك بتاتا. انت امبراطور السيجار، كفو عليك، بس لا تقول شوف شوف قاعد يدخن هوزيه بيلا، شوف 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 قاعد يدخن مدري ايش، شوف شوف شوف، وتخلي ربعك يطالعونه ويطالعونه من فوق لتحت. ما لك شغل فيه يا اخي. هذا المكان مو مكانك الخاص. لما تكون انت قاعد في بيتكم وجامع ناس وتبي تطقطق عليهم، سوي اللي تبيه، لكن في مكان عام انت هذا مو ملكك، انت جاي تستمتع فيه وقاعد مع ربعك. لا تحطون على الشخص، لا تقعدون تطالعون الشخص اول ما يدش من الباب كان هذا ال lounge ملككم. لا، ما هو ملككم، هذا ملك شخص قاعد يسترزق الله، وهذول زباينه. فهذا طويل، هذا قصير، هذا يدخن مدري ايش، يدخن كوبي، يدخن مو كوبي، ما يفهم. مو حلوة هالتعليقات، تنحي الزباين صاحب المحل. فنصيحتي لا تعلق. تبي تسولف معاه private، اقعد يمه، قول له فلان ليش جربت كوبي؟ ليش تدخن غير كوبي؟ اخذ واعطي. يمكن يا اخي هو مزاجه يدخن غير كوبي، يمكن هو قوي باصدارات الغير كوبي. ترى في اصدارات بالغير كوبي جميلة جدا، ما نقعد نقارن، بس جميلة جدا، ويمكن انت ما تدري عنها شيء. فعشان شي نقول لا تقارن، دخن سيجارك، واذا تبي تضيف الريال وتعلمه يدخن كوبي، اعطه كوبي، بس لا تقول له ما. ثانيا، الكوبي كله 27 brand. اذا انت ملك ال 27 brand، واحد منهم الهوزيه لابيدرا، واحد منهم الكوانتمير. يا اخي هذا مزاجه يدخن هوزيه لابيدرا، هذا كانه قاعد يدخن جران ريزيرفا. انت ليش تطيح حظ الريال؟ كيفه، هو حر. انت شريت ال box الهوزيه لابيدرا ودزيت له اياه البيت؟ لا، هو الريال شراه، هو حر، خليه يدخن. وانت دخن جران ريزيرفا وريزيرفا و limited و regional، ومو غلط، بس هذاك الريال لا تعلق عليه.